السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم الأحباب الغاليين في كل مكان عند حاتم موبيل عين زال مع صديقنا كيري، دائما حاضر. أهلا لكم. جيناكم في هذا الفيديو نقدم لكم شوية هواتف دخلوا لنهار اليوم. عندنا نبداو من تليفون رخيص خلاص، smartphone، ها هو ايتال A16 Plus، ايتال A16 Plus، تليفون خفيف ظريف، 1150 ألف، 1150 ألف. هاو ليكم، سلعة خفيفة ورقيقة ومليحة وباهية، 1 giga la RAM، 8 giga la mémoire، اندرويد 8.1 Go Edition، خفيف. هاو ليكم سلعة فنظيف في الخفيف، البطارية تاعو 2050، فيه الويفي 3G، 1150 ألف فقط، أرخص smartphone عندنا. هاو ليكم A16 Plus قلنا صح. عندنا ريدمي 9A 2 جيجا 32، البطارية 5000، 2 جيجا 32، البطارية 5000. هاو ليكم 2 32، batterie راهي 5000، معروف 2,150,000. التوصيل راه متوفر عندنا عند حاتم موبيل ل 48 ولاية. اللي مهتم بالتوصيل يخلي تعليق وحنا نتصلوا به، نوصلوا لكم التليفون لباب المنزل باذن الله. ما عليكم غير تخليونا لنا تعليق ان شاء الله وحنا رانا نتصلوا بكم، ولا اتصلوا بنا في الخاص، ولا برقم الصفحة، رقم هاتف الصفحة 0795 85 11 34. صح. عندنا بوكو X3، بوكو استغفر الله، بوكو C3، هذا راهو فيه la RAM 4، la mémoire 64، البطارية تاعو 5000، والسومه تاعو ما شاء الله. وراهو بوكو C3، هاو ليكم بوكو C3، هاهو ثلاث كاميرات باهيين، بوكو C3 2,590,000، هكذا 2,590,000، 2,590,000، 4 64، بطارية 5000، تليفون باهي وسومه باهيه من بوكو. بوكو هذه اللي ما يعرفهاش راهي شركة تابعه شركة تشاومي، شركة تشاومي الصينية اللي تصنع الريدمي. عندها شركة بوكو، عندها شركة ريدمي، زوج شركات منفصلين على بعضهم، كل واحدة تخدم تليفونات. قلنا بوكو C3 هذا 464، بطارية 5000، 2,500,000 وشوية. صح. عندنا هواوي Y6s 332، البطارية 3000، تليفون زاهي وباهي، الوان مليحة في هذا اللون الله يبارك ما شاء الله. هاو ليكم لون رائع، هاو ليكم تليفون باهي 332، قلنا البطارية 3020، 2,850,000، 2,850,000. هذا Y6s. عندنا سامسونج M21 464، البطارية 6000، appareil photo 48 mégapixels، super AMOLED، فيه النسخة الهندية ب 3,500,000 وشوي، وفيه النسخة الفيتنامية 3,600,000 وشوي. قلنا التوصيل راه متوفر في 48 ولاية. عندنا هذا السلعة جديدة خلينا منها. عندنا ريدمي 9 Global، ريدمي 9 Global 464، بطارية 5000، Global صنع الصين. كاين واحد الملاحظة لاحظناها نهار اليوم، راهم كاين دخلوا تليفونات يشبوا لهذا الهاتف، emballage مخدوم كيما هذا، تلقاو فيه la boîte تاعو مكتوبة CE، وهو ماهوش CE، هو صنع الصين بصح ماهوش Global. حذري الاخوة الكرام، راهو الدور في السوق، كاينه واحد la qualité الدور في السوق تشبه لهذه وهي ماهيش Global. هذه Global مضمونه في محلات حاتم موبيل، 2,780,000 فقط، 2,780,000، السومه ما شاء الله 464، البطارية 5000. قلنا راهم خدموا علبة كيما هذه، داروا محاكاة للعلبه هذه، الهاتف صنع الصين ولكنه ماهوش نسخه عالمية، تلقاوه راهو يدور في السوق هنا في الجزائر. المهم حذاري الاخوة، راهو تفيقوا به، تقدروا تفيقوا به سهلة. هاي نعطيكم واحد الطريقة هكذا سريعة باش تفيقوا به. الشاحن تاعو كي يكون Global لازم تلقاوه هكذا prise كي تاعنا، ما يحتاج adaptateur، ولا لقيتو فيه prise تاع 3 pins ولا تاع 2 pins رقاق، معناتها ماهوش Global. Généralement تاع صنع الصين اللي ماهوش Global تلقاو فيه 2 pins رقاق. هذا بالنسبة لريدمي 9 فقط. ريدمي 9 رانا لاحظناه اليوم دخل version ماهيش Global، والناس اللي تعرف تفرق les boîtes. يقدروا يقارنوه مع هذه la boîte. شوفوا مليح les couleurs، تولوا مليح la couleur في la boîte. La boîte الاخرى تلقاوها même imprimée، تلقاو les couleurs تاعها شوية dégradées، ماهمش كيف كيف. اللي عنده عينين ملاح راه يقدر يميز هذو les couleurs تاع la boîte، باينين، يعني la qualité تاعهم تاع l'impression عيانه، باينين باللي مخدومين ومترافيكين باش يبيعوا لكم تليفون على اساس راهو Global، هو مش Global. حنا بربي ان شاء الله سلعتنا مضمونه 100%، اللي تخصكم رانا هنا. Oppo 11 K من Oppo الجزائر، 2,490,000، ضمان عام، 232، البطارية 4230، ضمان عام كامل، التوصيل متوفر في 48 ولايه. Oppo 31، 464، البطارية 4230، فيه اللون الازرق، الاخضر، وفيه اللون الاسود، فيه 464 وفيه 428. النسخة تاع 428 راهي دير 3,590,000، والنسخة تاع 464 دير 3,290,000. هذه هي الاسعار الرسمية ل Oppo الجزائر. كما قلنا لكم في الفيديوهات السابقه، الهاتف يجي مغلف في السيلوفان. اذا لقيتو التليفون مفتوح تلقاو فيه زوج قسيمات، قسيمه خضراء قسيمه البائع، وقسيمه بيضاء قسيمه المشتري. لازم يتعمروا عزيزي الزبون قدام عينيك، تشوف اسمك واللقب تاعك يتعمروا في القسيمتين، القسيمه الاولى والقسيمه الثانيه، ويحط عليهم الطابع البائع. هذه صح. نزيدو مع Oppo دائما، اروح هنا عمي كيري. Oppo A93 راه متوفر ثاني، 8 جيجا 128، بطارية 4000، تليفون رائع، design ما شاء الله كيما ال iPhone 11 Pro، 11 Pro Max normalement. 828 قلنا، ال SuperVOOC، l'appareil photo تاعو 48 ميجا بكسل، متوفر في اللون الاسود واللون الازرق، غني عن التعريف، راهو حقق مبيعات رائعه. A93 ضمان 12 شهر، 4,990,000، توصيل 48 ولايه، راهو متوفر عند حاتم موبيل. قلنا اللي حب يستفيد من خدمة توصيل باب المنزل ما عليه غير يتصل بالرقم اللي تلقاوه في الفيديو، أسفل الفيديو. صح. عندنا Oppo A15، هذا 332، البطارية تاعو normalement 4230. هيه Oppo A15 الانيق هذا، هاب ليكم Global CE، Oppo A15، Oppo A15، تصميم رائع زاهي وباهي، 2,850,000، 2,850,000. Oppo A15 332، البطارية 4200. شوف ال design، الله يبارك، ما شاء الله، design ولا اروع، design ما شاء الله. صح. عندنا Redmi Note 9 S 628، البطارية تاعو normalement 5000، 5000 وحاجه، 5020، ايوه. Global ثاني، Global، هاو لكم CE صنع الصين، Global صنع الصين، CE اصلي بالضمان. هاو لكم Note 9 S، هاو لكم 628. اللي سقسيو عليها، راني نحط اليد تاعي هنا، راني على جال الارقام التسلسليه تاع الهاتف، لانه ارقام خاصة ما نقدروش نافيشيوهم. 4,250,000، 628. التوصيل قلنا راه متوفر في 48 ولايه. Note 9 S. Redmi Note 8 Pro، 4,250,000، 628، Global ثاني هو الاخر، 628، بطارية تاعو فيه بدا فيه 4500. 4500، ايوا. Note 8 Pro هاو ليكم راهو متوفر، Note 8 Pro 4200. 4500. 4500 قلنا، البطارية 4,250,000، توصيل 48 ولاية راهو متوفر. صح. Redmi 9T، بطارية 6000 الاخوة الكرام، 464، البطارية تاعو 6000، version Global toujours، version Global toujours. هاو 464 Redmi 9T، هاو ليكم Redmi 9T، ها سلعة ما شاء الله، 3,190,000 السومة ثاني، ما عندك ما تقول. بطارية 6000، 464، البطارية تاعو 6000. صح. Redmi 9 قدمناه. صح. Hot 9 Play من Infinix، Hot 9 Play من Infinix، هاو ليكم 464، البطارية ثاني 6000، 2,750,000، 464، البطارية 6000. Infinix Hot 9 Play، l'appareil photo normalement فيه 13 ميجا 8. 13 mégapixels و 8 mégapixels selfie. هذا Infinix Hot 9 Play. صح، Samsung A21s 464، البطارية 5000، الوان زاهيه وباهيه، الوان استوائيه. هذا صنع الفيتنام. قداش السومه؟ 3 ملايين 490. فيتنام، هاوليكم 3 ملايين و490 الف. قلنا A21s 464، البطارية 5000، l'écran تاعو super AMOLED، الى اخره من المزايا. appareil photo 48 ميجا بيكسل، صوره ما شاء الله، qualité d'image روعه. صح، qualité d'affichage super AMOLED ثاني قلنا روعه. نعقبوا السلعة الخفيفة والظريفه. قلنا Tecno Pop 4 232، البطارية 5000، تليفون ب 1850 الف. 17. السعر القديم تاعو 18 ونص، والسعر الجديد قداه؟ 17 90. 1790 الف فقط. بوب 4 232، البطارية 5000 من Tecno. هاوليكم تليفون ما شاء الله 1790 الف فقط. وعندنا ثاني هذا Spark 5 R، هاوليكم تليفون الله يبارك ضخم، 232، البطارية 5000، Spark 5 R، هاوليكم من Tecno، تليفون كبير، l'écran تاعو فيه 6 فاصل normalement 6.6 ولا 6.6 pouces. المهم تليفون كبير بزاف ما شاء الله، ضخم، بطارية ضخمة ثاني 5000، ما عندكم ما تقولوا فيه. 232، 2,090,000 فقط. صح. زيد M11. M11، Samsung M11، هاوليكم 332، البطارية 5000، 332، البطارية 5000. هذا تليفون اللي صنع الصين، صنع الصين. هاوليكم 332، البطارية 5000، Samsung M11 صنع الصين. قلنا 232 بطارية استغفر الله، 332، البطارية 5000، 2,780,000 فقط، 2,780,000 فقط. M11 هاوليكم، هذا عوض الهاتف M20 و M30، جا في بلاصتهم ما شاء الله، solide وناجح والناس كل كسباته، خير ربي ما شاء الله. Redmi 9 قلنا ها هو راهو متوفر، قلنا فيه الالوان الاخضر وال violet هذا، وعندنا فيه ثاني ال gris، هذا فيه ال gris souris، gris souris هذا شوية dégradé. هذا فيما يخص Redmi 9. عندنا ثاني Iris V10، هذا ثاني راه متوفر، تليفون خفيف ظريف، ها هو زاهي وباهي، deux استغفر الله، فيه la RAM 1 giga، la mémoire فيه 16 جيجا، الضمان فيه 12 شهر. ها ليكم اللي حاب يتقلش بتليفون في جوية 1600، ها هو صنع محلي فيه ضمان قلنا 12 شهر. ها تقولوا Redmi Note 9 S، ها l'appareil photo فيه ثلاثة، و l'écran تاعو الله يبارك notch 6.1 HD، 1 جيجا 16، تليفون خفيف ظريف، البطارية تاعو ثاني كبيرة ما شاء الله 3200، يحكم la charge. سلعه خفيفة وظريفه في نواحي 1620 الف فقط. قلنا الضمان 12 شهر، وتجي معاه ال pochette تاعو ويجي معاه l'incassable هديه. هذا قلنا فيما يخص المنتوج المحلي. المنتوج المحلي A12. عندنا هذا قلنا Iris V10، Oppo A12 332، بطارية 4230، غني عن التعريف، تليفون رائع ما شاء الله، ضمان 12 شهر، فيه اللون الاسود واللون الازرق، قلنا ضمان 12 شهرا. Oppo A12 332 من Oppo الجزائر. هذا راه عوض ال A5s وخير منه في ال processeur تاعو، سريع عليه، مليح مليح في les jeux، مليح لكلش. 332 قلنا A12 Oppo، 2,990,000. هذا هو normalement، هذا هو، خلصنا. هذا هو جديدنا لنهار اليوم، هذا هو جديد كيري لنهار اليوم. واش نقول لكم الحباب الغاليين، سامحونا طولنا عليكم لانه كانت عندنا شوية ظروف قاهره. هاو كيري ان شاء الله رجع لكم بخدمة التوصيل، وبربي ان شاء الله رانا جايينكم بعروض جديدة ونوفروا التوصيل ان شاء الله ل 48 ولايه. هذه هي الحباب الغاليين، اللي عجبكم الفيديو بارطاجيوه، وتلاقاو في فيديو جديد بربي ان شاء الله. وراهي جاية ان شاء الله طنبوله في المحل، اللي يشري علينا اي شيء، اي اكسسوار ولا اي هاتف ولا هذاك، رانا راح نوليو نديرو القسيمه كي بكري. اللي يشري علينا رانا عندنا مسابقة شهريه، طنبوله شهريه، نعودو نمدو قسيمات ونديرو السحب شهريا ان شاء الله، وتفوزوا بهدايا ما شاء الله، اقلها كتمان واكثرها هاتف باذن الله. هذه الحباب الغاليين، تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديو جديد. المحل تاعنا راهو بمدينة عين الزال، والله المحلات تاعنا عندنا زوج محلات في مدينة عين الزال، الله يبارك. رانا بجوار محطة المسافرين لمدينة عين الزال. اللي تغيب له يكتب في Google Maps، يكتب حاتم موبيل ويكتب امبراطور الاتصالات، يوري له المحل تاعنا ويتفضل عندنا. وبربي ان شاء الله رانا في الخدمه، واللي ما شراش بربي ان شاء الله يروح فرحان، واللي شرا او يروح فرحان fois deux. هذه هي الحباب الزينين، تلاقاو في فيديو جديد. بارطاجيو la vidéo، دعمونا ب les j'aime و les commentaires، والى اللقاء.